ما شاء الله تبارك الله. طبعا جبنا لكم الفازات حقت الاسماك الزينه تشوفون. طبعا هذه بلاستيك، شوفوها بلاستيك لبعض الناس يبي عشان الاطفال ما تنكسر قزاز، وهذه قزاز. تبي نحط لك جميع تشكيله الاسماك كله موجود. تبي الحصى جميع الاشكال عندي بعد موجود. شوفون ايش رايكم بالفازه؟ شوفوا ما شاء الله تبارك الله. طبعا هذه موجوده عندي بلاستيك، شوفوا بلاستيك بلاستيك، هذه قزاز. شوفوا الجو ايش رايكم بالاسماك؟ ما شاء الله تبارك الله.